السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة إن شاء الله مع مهارة من أهم مهارات المايكروسوفت وورد، وهي تقسيم ملف الوورد إلى سيكشن بريك أو مقاطع. لما بنشتغل على مستند طويل، مستند كبير بيحتوي على العديد من الصفحات، يعني لما بنحب نكتب كتاب، نحب نكتب رسالة، نحب نكتب بحث، بيبقى محتاجين ان احنا نقسم البحث ده لأجزاء. يعني ممكن يبقى فصل أول، فصل تاني، في مقدمة. تقسيم الملف لأجزاء مختلفة بيسهل عملية الانتقال بين أجزاء الملف ده. مايكروسوفت وورد أتاح الميزة ديت، ميزة التقسيم للملف الواحد عن طريق تقسيم المستند أو الملف بتاعي إلى أقسام من خلال فواصل، اللي بنسميها فواصل الأقسام أو فواصل الصفحات. الفواصل دي بتمكن المستخدم من إجراء تنسيقات مختلفة داخل المستند الواحد. كمان أقدر من خلالها إن أعمل أكتر من طريقة ترقيم داخل نفس المستند. ممكن كمان نتحكم في تغيير حجم الصفحة، يعني ممكن داخل نفس المستند يبقى فيه صفحة A4، صفحة A5، وهكذا. نتحكم في اتجاه الصفحات، ودي حاجة من الحاجات المهمة جدا. أوقات كتير بيبقى عندي رسومات، عندي جداول كبيرة في الحجم، ما ينفعش إنها تتحط في الصفحة لما بتكون بالطول، فبضطر نغير اتجاه الصفحة دي عشان تبقى بالعرض. طيب المستند كله ماشي بالطول، ينفع أعمل صفحة في النص بالعرض؟ أيوة ينفع من خلال الميزة ديت. إذن ميزة السكشن بريك أو عمل فواصل بين الصفحات أو بين أقسام الملف هي من أحد الميزات المهمة. طب خلينا نخش للتطبيق العملي ونشارك مع بعض المهارة ديت، نشارك مع بعض إزاي نقدر نطبق المهارة دي ونستفاد منها إن شاء الله. لو إحنا خدنا الملف ده كإكزامبل نطبق عليه المهارة ديت، الملف ده بيحتوي على عناوين كتير، فهنضيف لكل عنوان منهم هيدر مختلف. خلينا نشوف أول جزء فيه. أول جزء كان بيتكلم على list of contents أو محتويات الجزء بتاعنا دوت، فعايزين نضيف هيدر. عشان نضيف هيدر بنروح لإنسرت وبعدين هيدر، نختار مكان الهيدر بتاعنا. بقى عندنا هيدر هنا. طب عايزينه ايه؟ يبقى list of contents هناخده كوبي وهنطلع فوق في مكان الهيدر بتاعنا وندوس ونعمله بيست. هو اتنقل هنا بنفس الفورمات بتاعته. هنغير الفورمات ونعلم عليه كده ونروح لهوم نخليه بفونت اصغر ب10 وناخده ليفت ونشيل الاندرلاين بتاعه. كده احنا طبقنا الهيدر. لو احنا اتحركنا جوه الملف بتاعنا هنلاقي ان الهيدر اللي احنا حطيناه بقى على كل الملف. تظهر عندي مشكلة ان الشابتر التاني كان بيتكلم عن الانترودكشن، المفروض ان الهيدر بتاعه يبقى انترودكشن. طب نغير الكلام ده ازاي؟ بنعمل الكلام ده بخطوتين. نطلع فوق ونقف بالكيرسور بتاعنا في اخر سطر، ونروح على لاي اوت وبعدين بريكس ونختار نيكست بيج. كده هو عمل ايه؟ هو كده عمل عندي عمل سيكشن او قسم الجزء اللي فوق لسيكشن واللي تحت لسيكشن. طب احنا مش شايفين الكلام ده، عايزين نشوفه عشان نعرف السيكشن الاولاني فين والتاني فين. هنروح على هوم ونختار العلامة دي. كده هو اجى في اخر الصفحة قالك ان في سيكشن بريك حصل في الجزء ده، يعني الجزء الجاي جزء منفصل او جزء مختلف. عندي مسافات اتضافت هنا هنشيلها. دي الخطوة الاولانية اللي احنا عملنا السيكشن بريك. طب الجزء التاني بقى او الخطوة التانية اللي احنا نقف على الهيدر بتاعنا التاني اللي احنا عايزين نبدأ نغيره. اول ما نقف عليه هيطلع لي ايقونة اسمها لينك تو بريفيوس، يعني هو مرتبط بالجزء اللي قبله. كل اللي هعمله ان هشيل اللينك تو بريفيوس، يعني هشيل الارتباط بالجزء اللي قبله. هندوس عليها، هو كده بقى مختلف عن الجزء اللي قبله. بنفس الطريقة هناخد انترودكشن كوبي ونيجي على الليست اوف كونتنتس اللي موجودة في الهيدر دي وبعدين ندوس بيست.
اتحط برضو بنفس التنسيق، هنعلم عليها عشان نغير تنسيقها وناخدها على الشمال، نعمل لها ليفت وبعدين نصغر الفونت بتاعها ونشيل الاندرلاين بتاعها. تعال نبص كده ايه اللي حصل بقى. نطلع فوق هنا الهيدر بتاعه list of contents ونكمل معايا اهوت. الجزء التاني او السكشن التاني اتغير الهيدر بتاعه. طب نكمل. لو انا عندي الشابتر اللي بعده كان بيتكلم عن الريفيو، او يعني لو احنا بنكتب كتاب عربي هيبقى مثلا في مقدمة، هيبقى في فصل اول، فصل تاني، فصل تالت، وهكذا. احنا هنا عايزين نغير الهيدر بتاعه بنفس الطريقة. كل اللي هنعمله ان هنطلع فوق هنا وهنقف هنا في اخر الصفحة، ونروح على لاي اوت وبعدين بريكس ونقول له ضيف لنا بريك في الجزء ده. ضاف بريك او ضاف عمل سيكشن جديد، طبعا نزل صفحة. هنقف هنا كده ونشيل الجزء ده. المفروض ان احنا هنغير الهيدر دوت. عشان نغيره هنعمل نفس الخطوة اللي عملناها قبل كده. هنقف على الهيدر واول ما هنقف عليه هيقول لي لينك تو بريفيوس، هقول له ايوه. شيل الارتباط الموجود بين السيكشن ده والسيكشن اللي قبله. هاجي هنا على ريفيو واخدها كوبي واروح هنا على الهيدر واحطها. اتحطت بنفس التنسيق برضو. هناخدها ليفت وبعدين نعلم عليها كلها، نصغر الفونت بتاعها نخليها 10 ونشيل الاندرلاين بتاعها. وبعدين انا عندي رقم هنا في اولها مش محتاجه، هنشيله. ايه اللي حصل هنا؟ ان انا بقى عندي 3 هيدر مختلفة داخل نفس الفولدر بتاعي. بص كده list of contents وبعدين introduction وبعدين introduction وبعدين الجزء الثالث او الباب الثالث اللي عندي اللي هو الريفيو اوف ريتنشن. طيب انا كده عندي 3 هيدر مختلفين. ده اول جزء من المهارة. طب الجزء الثاني لو ركزنا مع الجدول ده هنلاقي فيه جزء منه مش باين. ده لان عرض الجدول اكبر من عرض الصفحة. عشان ابينه لازم تكون الصفحة دي بالعرض. فانا لو جيت قلت للصفحة دي او اخترت ان انا اخلي الصفحة دي بالعرض، بعملها ازاي؟ بعملها من لاي اوت وبعدين اورينتيشن واخليه لاندسكيب. حصلت مشكلة هنا. ايه المشكلة؟ انك لو طلعت فوق كده هتفاجأ ان كل الصفحات بتاعة الملف اتحولت لاندسكيب كلها بالعرض. طب الحل؟ لا، نعمل اندو تاني ونرجع بقى. انا عايز الصفحة دي بس اللي تبقى بالعرض. بعملها ازاي؟ بطلع فوق لاخر الصفحة برضو واجي هنا اقول له اعمل لي بريك. خلاص كده بقى عندي بريك هنا. واجي هنا اقول له انا عايزك تعمل لي الصفحة دي لوحدها بالعرض. بقف عليها كده واقول له اعملها لي لاندسكيب. بقت الصفحة دي بس هي اللي بالعرض وبقية الصفحات ونصغر كده، نصغر حجم الصفحات شوية عشان نشوف بصوا الملف كله بقى موجود بالطول فيما عدا الصفحة دي بس اللي انا حددتها بقت هي الوحيدة اللي بالعرض في وسط الملف بتاعي. ايه كمان ممكن استفيد بيه بالمهارة ديت؟ ان انا ممكن اغير شكل الارقام الموجودة داخل نفس الفايل. يعني انا لو جيت وقفت هنا وقلت له insert وحط لي ارقام او اعمل لي ارقام، يعني بقول له insert وبعدين page number، اختار ارقام مثلا في البوتوم تحت اسفل الصفحة واختارها في الوسط، هبص الاقي الارقام الفايل كله اترقم. بقى الفايل عندي 1 2 3 وهكذا. طيب احيانا بيبقى الكتب بنلاحظ ان الجزء الاولاني الموجود فيه الكونتنتس بتاعتنا اللي موجود فيه الفهرس بتاعنا بياخد ارقام لاتينية وبعدين باقي الصفحات بتاخد ارقام عادية. الكلام ده يتعمل ازاي؟
ان انا باجي اقف في الجزء الاولاني ده كده واقول له غير لي فورمات الارقام، اقول له insert واروح على page number واختار فورمات نمبر، اقول له لا انا عايز هنا الارقام دي تبقى ارقام لاتينية، واقول له اوكي. طيب نبص بقى كده الليست اوف كونتنتس ارقامها اتحولت لارقام لاتينية. introduction الانترودكشن هنا بقت ارقام الصفحات بتاعتها بادئه ب4. طبعا هو عمل كده ليه؟ لان عندنا السكاشن دلوقتي، الفايل بتاعي بقى سكاشن، بس انا مش عايز الفايل يبدا ب4 او مش عايز الانترودكشن يبدا ب4. انا هعتبر كل الليست اوف كونتنتس دي رقم 1 ورقم 2 يبدا مع الانترودكشن. هقف هنا وارجع على insert وبعدين page number واخش على فورمات واقول له لا انا مش عايزهم يبداوا continuous، مش عايزهم يكونوا متتابعين وعايزهم يبداوا من 2 هنا، وبعدين اقول له اوكي. هنا بدأ الصفحة ب2. نبص على الفايل كله بقى كده، list of contents اهيت معاها معاها الهيدر بتاعها واخده ارقام لاتينية. الانترودكشن معاها الهيدر الخاص بيها والارقام اللي معاها بادئه برقم 2. في ايه كمان ممكن نطبقه؟ انا ممكن اتحكم كمان في حجم الصفحه. ممكن انا طبعا عامل بريك هنا للصفحات، فممكن اقول له الصفحه دي انا مش عايزها بالحجم ده. لو وقفت جواها كده وقلت له خلي الصفحه دي بحجم A5، ايه اللي حصل؟ ركز بقى هنا، هنصغر الصفحات شويه. الصفحات كلها ماشيه بحجم A4 فيما عدا الجزء بتاع الانترودكشن بس اللي بقى A5. يعني انا ممكن كمان اتحكم في حجم جزء من الصفحات الموجودة داخل الفايل بتاعي. كده من خلال المهارات اللي اتعلمناها النهارده نقدر نعمل سيكشن بريكس، نقسم الفايل بتاعي لسكاشن مختلفة لأجزاء مختلفة، نقدر نتحكم فيها بتغيير حجم الصفحات، اتجاه الصفحات، نعمل لكل سيكشن فيها هيدر وفوتر بشكل مختلف بشكل مستقل، نغير التنسيق بتاع كل جزء فيها على حسب ما احنا عايزين. اتمنى ان الفيديو ده يكون فيديو مفيد، ونتقابل ان شاء الله مع مهارة جديدة من مهارات المايكروسوفت وورد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.